ما يميز مشاركة صالون بحر الثقافة هو أن مشاركته فيها ميزة التطور، فيها ميزة الإضافة. يمكن هذا مبني على فكرة أن الفعل الثقافي أصلا فعل تراكمي، يعني أنت تراكم نشاط ثقافي أو ممارسة ثقافية كل عام وكل حتى يوم تضيف شيء مختلف عما كان موجود. فمؤسسة بحر الثقافة عندها تنويعة في النشاط الثقافي على امتداد أيام معرض أبو ظبي للكتاب، وكذلك على امتداد اليوم، يعني تجد خلال اليوم هذا التنويعة وتجدها خلال الأيام، يعني بين موسيقى، بين محاضرة، بين جلسات يمكن سماع موسيقى وعزف عود، بين مناظرات فكرية، بين انك تتكلم عن شخصيات، بين انك تجيب مسرحية محلية. المحلي موجود والعربي حاضر والعالمي محتفى به والجميع موجودين. هذا الأمر أنا أشوفه أنه يكرس زيادة يوم عن يوم قناعات القائمين على المؤسسة فيما يتعلق بفكرة التسامح الثقافي. تحتضن المؤسسة هذه النشاطات في الوقت الحالي في مقر المؤسسة، إضافة إلى مشاركتها الفاعلة في معارض الكتب. ونحن مقبلين على الدورة 27 معرض أبو ظبي الدولي للكتاب، يشارك جناح المؤسسة في هذه الدورة بنشاطات متنوعة على مدار أيام المعرض. واحتفالية هذا العام تستضيف شخصية أو تسلط الضوء على شخصية أدبية عالمية عربية، ألا وهي جبران خليل جبران. وهنالك مجموعة من الإصدارات أيضا التي تقوم بنشرها المؤسسة، وخاصة فيما يتصل بالنسبة للسيرة الهلالية.